السلام عليكم. اليوم عندنا ان شاء الله الناس اللي كيقلبوا على des boîtiers بثمن زوين في سوني اللي كيخدموا la vidéo. عندنا السوني ال A7S 2، شفنا ال S 2 كيفاش دايره. سوني A7 S 2 كتعطي qualité خطيرة في la vidéo واعره. الثمن ديالها غنديرو فيها ثمن مزيان ان شاء الله. بالنسبة لل A7 S 2 غادي تبقى لكم 7300. S 2 فيها qualité واعره، كاميرا 4K ب 30 FPS، Full HD فيها ب 120 FPS. كاميرا من احسن les caméras اللي غتقدر تخدم budget هابط في les caméras سوني. الكاميرا الثانية اللي عندنا وهي سوني ZV-E10. ZV-E10 كاميرا l'écran كتقلب، 4K ب 30، Full HD 120، 471 points focus، 24 ميجا بيكسل. الثمن ديال ZV-E10 غادي نديرو لها 6500 درهم باش غادي تبقى لكم. الناس ديال la photo ما ناسينكمش، عندنا ال R 2 تي في ثمن مزيان 6700. ال R 2 فيها 42 ميجا بيكسل، la vidéo Full HD 120، ال 4K ب 30. الثمن ديال ال R 2 6700 درهم. كاميرا اللي زوينة اللي هي كانون R 8 full frame، فيها مواصفات خطيرة، 4K ب 60 frame، Full HD 120. كاميرا واعره، كاع داكشي اللي غتبغي غتلقاه فيها. R 8 خطيره، full frame، plein format، الحجم ديالها مناسب بزاف، في low light خطيره. الثمن ديالها غتبقى لكم 9800 درهم. بالنسبة لل R 8. 85 سوني، الناس كيسولوا على lens 85 سوني، غنديروا له 4200. شوف l'état ديال lens كيفاش دايره. بالنسبة ل 24 70 سوني زايس F 4 comme neuf، شوف معايا l'état ديال lens كيفاش دايره، 5200 درهم غادي يبقى لكم. الناس كيبغيو des caméras budget هابط شويه، عندنا 70 T. 70 T كاميرا 24 ميجا، 20 ميجا بيكسل، vidéo Full HD 30، l'écran كتقلب، tactile، wifi، ثمن زوين 4400 غتبقى لكم. شوف l'état 70 D كيفاش دايرة اللي غنحسبوا لكم داك الثمن. الثمن ديالها 4400 درهم. الناس اللي كيقلبوا على les zooms، عندنا ال 55 200 كانون crop frame، الثمن ديالو 1200 درهم باش غيبقى لكم. اللي بغى شي حاجة مرحبا به، غير لقانا موجودين ان شاء الله. السلام عليكم.